أستاذ هناك يعني في فلسفة اللغة هناك مسألة في قراءة النص، قوانين قراءة النص. فهل كيف يجب على الشخص المتدين وغير المتدين قراءة النص الديني؟ يعني المشكلة الأساسية أنا أظن يعني في النصوص الدينية هناك مشاكل، صح؟ يتقع الاختلاف ويقول رازي هكذا وقال ابن سينا هكذا في آية واحدة هم يختلفون. فكيف يعني على الرجل المتدين هو يؤمن بدين بأي دين، والرجل الذي لا يؤمن بدين كيف يجب عليه أن يقرأ النص الديني؟ يعني ما هي الأصول للرجل المتدين وغير المتدين لقراءة النصوص الدينية، سواء التوراة والإنجيل ووسطى وقرآن وبيت يعني هذا وهذا الجواب يعني ليس مني ولكن من العلماء يعني الإسلامية الذين قرأتهم. إن هذا المطلب، يعني هذه المسألة مسألة نستصعب بها ونستصعب بها كبشر. يعني كل إنسان عليه أن يحاول أن يفهم النصوص، والمشكلة الأساسية له أنه بشر. يعني أنه بشر لا يستطيع أن يعرف بغاية الثقة إنه يفهم ما قاله خالقه. وطبعا في اختلافات، يعني اختلافات بين المتكلمين الذين يعني إذا أخذنا أبسط يعني فكرة المعتزلة، إنها كانت لها هذه الفرقة، فرقة المتخصصين بعلم الكلام، كانت لهم الثقة بأن الله عادل، وإن عقل الإنسان بما أن خلق الله عقل الإنسان موجود عند الإنسان، ويستطيع أن يعقل الإنسان بثقته أن الله عادل، يستطيع أن يفهم يعني الوعد والوعيد وإشكالات أو المتشابهات بالقرآن مثلا. والطرف الثاني إذا أخذنا يعني الحنابلة أو ما بين الاثنين الأشاعرة، كان القول بأن هذا غلط. يعني العقل كلمة بشرية مرتبطة بالبشر، مرتبطة بالخلق، محدود على الخلق. فكيف تستعملون آلات البشر لكي يفهم الرب؟ يعني غير يعني المسخرة انه غير عقلي. يعني كيف يكون يعني العقل المخلوق طريق فهم الخالق؟ وبرأيي يعني من كل المواد الأساسية والمساعدة الموجودة لنا في جواب هذا السؤال، نحن يعني كالبشر، يعني إذا أنا مثلا أريد أن أفهم يعني ما قاله الله في القرآن، أذهب إلى التفاسير.
يعني من هم المفسرون؟ المفسرون ناس مثلي، نعم، البشر يعني مع خبرة، مع دراسات، والعلم أوسع من علمي، والإيمان هم يعني إيمان أقوى من إيمان وأقوى مني، وليس لدي يعني أي شيء مثلهم. ولكن نحن كلنا بشر، نستطيع أن نتساعد بعضا في فهم هذه الأسئلة. يعني من خبرتي الضعيفة يعني في دين المسيحية، مما أذكره يعني من طفولتي في المدارس، نفس الشيء عند يعني، لأنه عند الإنجيل كلمات البشر. يعني أنت مثلا واحد شخصية تاريخية كنت موجود عند المسيح عيسى في فلسطين في وقت معين، وكنت ترى ما قد أصبح معه، وبعد كم سنة أو أحيانا يعني سنوات تكتب. نعم. يعني ولكن هو مركب من كلام البشر وكلام الله، أليس كذلك؟ الإنجيل كما أفهمها كلام البشر، يعني كلام البشر، يعني كلام البشر عما شاهدوا الناس من الرب. وطبعا يعني عند المسيحيين في عندنا الروح القدس. نعم. هي ثالث الثلاثة كما يقول العلماء المسلمين. ولكن عن طريق الروح الإلهي نستطيع أن نثق بما قالوه الناس الذين كتبوا كتب الإنجيل. يعني هذا يعني فكرة الروح يعطينا ثقة بما كتبه إنسان. شكرا لك.